يا مرحبا وأهلا وسهلا فيكم، إن شاء الله تكونوا بخير. اليوم راح نحضر مع بعض فطيرة الجبن اليونانية، وصفة جدا لذيذة وسهلة التحضير. خليكم معي لنشوف طريقة تحضيرها. لحشوة الفطيرة راح نحتاج 500 جرام جبنة فيتا، وحبتين بيض، وعلبة زبادي 150 جرام، و300 ميلي حليب. راح نضيف الحليب على الجبنة، والزبادي. فيكن تستخدموا أي نوع زبادي متوفر عندكم، أنا عم استخدم الزبادي اليوناني. والبيض. وراح نضيف معلقة صغيرة بيكنج باودر، ونص معلقة صغيرة فلفل أسود، وبنخلطهم مع بعض. وبنتركهم على جنب وبنشوف الخطوة الثانية. هلأ رح نحضر خليط اللي رح ندهن فيه الفطيرة. رح نحتاج 100 ميلي مياه غازية، و50 ميلي زيت زيتون، ومعلقة صغيرة ملح، وبنخلطهم مع بعض وبنتركهم على جنب. هلأ العجينة اللي راح استخدمها هي عجينة الكولاج 500 جرام، بصينية الفرن حطيت ورق زبدة وراح أدهنها بزيت الزيتون. بالبداية راح أفرد 4 أوراق من العجينة بقاعدة الصينية، ومندهنها بخليط الزيت بهاي الطريقة. حطيت أول ورقة، وهلأ بناخد تاني ورقة، كمان بنفس الطريقة. هلأ صار 4 أوراق عنا بقاعدة الصينية. هلأ رح أخد كمان 4 أوراق من العجينة، وأطويهم بهاي الطريقة. ومنقطعهم لشرائح. هلا هيك بنفردهم ومنضيفهم على الصينية، ومنسقيهم كمان بخليط الزيت. هلا رح نضيف حشوة الجبنة، ورح أضيف شرائح من جبنة الموزاريلا، هاي اختياري. وبنرجع بنطوي أوراق العجينة اللي فردناها بالبداية فوق الحشو بهاي الطريقة. وهلأ منكفي بقية العجينة اللي بقيت معانا، وبين كل ورقة والتانية بندهنها بخليط الزيت، ورقة بالطول وورقة بالعرض مثل ما شايفين. ومندخل الأطراف لجوا بهاي الطريقة لحتى يطلع شكلها مرتب. وطبعا من الأفضل أنه نغطي العجينة ونحن عم نشتغل فيها لحتى ما تنشف، لأنه بسرعة بتنشف.
وهلأ بعد ما خلصت كمية العجينة رح حدد طريقة التقطيع على الطبقة الخارجية بس ما بنوصل لتحت مثل ما شايفين. وهلأ رح نضيف السمسم. هيك صارت جاهزة. رح دخلها على فرن محمى مسبقا على درجة حرارة 180، رح تاخد من 50 ل 60 دقيقة. وهون بعد ساعة طالعتها من الفرن. هلأ بعد ما بردت شوي رح نقطعها. شوفوا قديش مقرمشة من برا وطرية من جوا. شكلها جدا لذيذ وشهي. بنصحكم تجربوها وتكتبوا لي رأيكم بالتعليقات. ولهون بتكون خلصت وصفتنا لليوم. وإذا عجبكم الفيديو لا تنسوا اللايك والشير والاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد أنا بنزله.